السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد الحمار النهار ما طال هو غير في تمارة، كيجر العربة، يسقي، يطحن، يهزو عليه، يحطو عليه تمارة. وشي مرة من المرات كان في الحقول وكانوا نساو ما ربطوش. ايوا ملي قرب المغرب خاصو يرجع للخيمه. وهو راجع في الطريق ديالو لقى واحد الجلد ديال السبع، لقى الجلد ديال السبع وهو يلبسو. ملي لبسو، الناس تاع القرية شافوا الحمار كيصحبوه، حساب ليهم السبع، قالوا هذا السبع جاي، وكل شيء هرب، الصغير هرب، الكبير هرب، كل شيء الفرار الفرار. علاش؟ خايفين من السبع. الحمار شداتو بحال الشنته دصر، قال او مولفين يتلقاو ليا الدراري الصغار، يركبوا عليا، يضربوني، يلعبوا ليا بودنيه، كيفاش هرباو مني؟ قال واقيلا انا تغيرت شي حاجة هادي. والمهم حس براسو وهو غادي داخل القريه، كلشي هرب، دخل لقاها خاويه، وداز قال لك هذاك الشيء اللي بغا، وتمرمد في المكان اللي بغا، وشرب من ما بغا، وعجبو راسو. وملي عجبو راسو اش قال غادي ندير؟ قال نضربها بواحد التهرنيطه ناهيق، ويبدا هان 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 ناهيق، كنقولوا حنا التهرنيط. بدا كيهرنط، الناس قالوا واش هادشي؟ تا راه ماشي سبع، تا راه حمار. هما يرجعوا ليه ها الضربة الجديده، هاك بالك ها هو الحمار. قال الجلد هو اللي دار هاد الشيء هذا، عرف اش كاين وراه. هادشي كينطبق في المجتمع، راه شحال من واحد بحال الحمار، ها بحال هاد الحمار، ولكن لبس، فهمتوا، لبس ايه والى اخره، كيسحب راسو شي حاجه، وفي الاخر قال لك تدور الدوائر على الباغي. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.